السلام عليكم الدراري البنات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد وهو التتمه ديال الشرح ديال شابيتر 1 من لا بوط ا ميرفي. الحصه اللي فاتت وصلنا هنايا. Les deux pièces du rez-de-chaussée étaient occupées par la شوافة. Les deux pièces de rez-de-chaussée يعني الريد-شوسي فيه جوج ديال لي بياس étaient occupées مشغولين اولا عامرين par la شوافة. principal locataire الشوافة برينسيبال لوكاتير هي الكراية، يعني الكراية الرئيسية. و بروميي ايطاج ابيتي دريس العواد، في البروميير ايطاج ساكن دريس العواد. اي سافام رحمة مرتو رحمة، اي لوغ في وبنتهم دان نون بلو ساجي كو موا اللي بعام كبر مني. il s'appelait زينب، سميتها زينب. et je ne l'aimais pas وما كنحملهاش. toute cette famille disposait d'une seule pièce، هاد لا فامي هادي كامله ديسبوزي كاينه اولا تتوضع اولا d'une seule pièce فواحد البياسه وحده، يعني كاينه غير في جهه وحده من ديك الدار، يعني البروميير ايطاج. رحمه فيزي لا كويزين، رحمه دايره الكويزين ديالها سور لو بالي. سور لو بالي، لو بالي هو ديك الزنيقه اللي تتكون ما بين جوج ديال لي زابارطومون اولا جوج ديال لي بياس اولا واحد الزنيقه صغيره. نو بارطاجيون افيك فاطمه البزيويه، حنايا تنتقاسمو افيك فاطمه البزيويه مع فاطمه البزيويه لو دوزيام ايطاج. دوزيام ايطاج نو دو فونيتر فوزي فيزافي. الشراجم ديالنا نو هي ادجيكتيف بوسيسيف نو، يعني الشراجم ديالنا دو فونيتر فوزي فيزافي يعني متقابلين واحد قدام الاخر. ايدوني سور لو باسيو وكيطلو على لو باسيو. لو باسيو هو واحد المراح ولا واحد لا تيراس اللي تتكون وسط الدار. ان فيو باسيو، ان فيو باسيو، ان فيو باسيو واحد المراح قديم، بغا يقول قديم هو يقول ان فيو، يعني عطاه واحد كاركتيرستيك ديال الانسان، يعني هنا بحال بيرسونيفيكاسيون. واحد باسيو شارف. دون لي كارو اللي فيه لي كارو افي دوبوي لونطون، من شحال هذا. بيردو فقدو لوغ ايمو الزواق ديال الكولور ديالهم دو كولور. اي كي باريسي بافي وبداو كيبانو بافي دو بريك بحال واحد المرصوف ديال البريك، بحال خديتي البريك وستفتيه ولا تيبان هذاك ماشي جليد ولا تيبان بحال البريك. il était tous les jours lavé à grande eau. هاد البريك هذا اولا هاد المرصوف هذا كان ديما tous les jours لافي تيتغسل ا غرون او، يعني تيتغسل بزاف ديال الماء. يفرونتي و تيتفرك او بالي دو الدوم بالبالا بالشطابه ديال الدوم. لي جنون ايمي، جنون تيبغيو لا بروبروتي تيبغيو النقاوه. هنايا واحد فيغور دو ستيل اللي هو لونتي فراز. لونتي فراز هنايا غير بحال لا تيستهزئ بدوك الجنون. الجنون ما تيبغيوش النقاوه، ولكن هو هنا استهزئ بهم، زعما راه الجنون كيبغيو النقاوه، داكشي باش هي تتنقي ليهم الدار. لي جنون ايمي لا بروبروتي، الجنون تيبغيو النقاوه. لي كليون دو لا شوافه، الكليانات ديال الشوافه. افي دي لونطري تيكونوا من لونطري، دي لونطري من لونطري من الدخله. اون بون امبرسيون عندهم واحد الانطباع زوين. امبرسيون هو انطباع، امبرسيون دو نوتيتي اي دو بي، واحد الانطباع ديال النيتوتي ديال الصفاء، اي دو بي ديال السلم. كي انفيتي على لابوندون اللي كي انفيتي لينا او اللي كيستدعي لينا داك الاستسلام، انهم كيستسلموا زعما لديك الشوافه وتيقولوا تسليم. او كونفيدورا او كونفيدونس، او كونفيدونس اوطون، يعني في هاد الظروف هذه اولا هاد العوامل هذه اللي هي النقاوه وهاد الاستسلام ديال هاد الكليون هذا، هاد الشيء هذا كي ايدي، هاد الشيء اللي كيساعد لا فويونت الشوافه ادي فوالي باش انها تكشف بلي سيغمون بطريقه اكثر تاكيدا لافونيغ هو المستقبل. يعني هاد الظروف هاد النقاوه وهاد الاستسلام اللي تستسلموا هاد لي كليونت تيخليها باش انها توقع اش غيكون في المستقبل بكل سهوله. il n'y avait pas de clientes، il n'y avait pas ما تيكونوش الكليانات tous les jours كاع النهارات. aussi inexplicable que cela puisse paraître،
هادشي ماشي ما عندوش شي مبرر كو سولا بويس باغيتر في اي وقيته تقدر يبان لينا بويس باغيتر هي ظاهره. il y avait la mort de saison. هذا تيكون هو لا مورت سيزون يعني الفصل الميت، يعني الوقت ميتة ما كاينش البيع ما كاينش زعما ديك اليوم تيجيوش عندها يعني الحركه ميتة عندها عند لا شوافه. on ne peut on prévoir l'époque. ما تنقدروش نشوفوا هاد ليبوك هاد المرحله هادي اون بريفوار يعني مسبقا، ما تنقدروش نتوقعوها مسبقا. بريسكومون فجاه لي فام سوسي دافوار العيالات سوسي دافوار وكور ادي ما تيبقاوش يتبعوا ادي فيلتر دامور، يعني هذوك الوصفات ديال الحب او لا داك التخربيق اللي كانوا يديروا باش انهم يكونوا محبوبين ما بقاوش يديروهم. سي بريوكيبي تيتشغلوا ما تيبقاوش مشغولين بلاتي سو بريوكيبي موان دو لور افونير، يعني تيوليو مشغولين اقل او يعني ما تيبقاوش مشغولين بزاف دو لور افونير بالمستقبل ديالهم. نو سو بليني بلو دو لور ما تيبقاوش يتشكاو بلو دو لور اكثر من لي دولور من الامهم دي غان هما الكلاوي لي غان هما الكلاوي دي زوموبلات من الكتاف ديالهم اي دو فونتر. الفونتر هو هذا هو الكرش، وكان ديمو نو لي تورمونتي حتى شي شيطان ما تيبقى يعذبهم. تورمونتي هي عذابه. لا شوافه choisissez si quelques mois de trêve. الشوافة تختار هاد لي كيلكو موا هاد بعض الشهور دو تريف ديال الهدنة بور سوكيبي باش تنشغل دو سا سونتي بروبر بالصحة ديالها يعني بروبر ديالها. il se découvrait des mots que sa science وكتكتشف يعني بعض الأمراض اللي سا سيونس العلم ديالها نو بوفي ريدوير ما تيقدرش يقلل منها. ريدوير هي يقلص او لا يقلل، يعني العلم ديالها وداك التخربيق اللي تدير ديال الجنون ما تيقدرش يحيد لها بعض الامراض. داكشي باش في هاد الوقيته ديال الهدنه هي تتهتم بهادوك الامراض وكتمشي تعالجهم بطريقه اخرى. لي ديابل دالوسيني سو مونطري اكزيجون. هادوك الشياطين تيبداو سو مونطري اكزيجون تيبداو يطلبوا منها كون ا لا كولور دي كوفتون، يعني تيبداو يطلبوا منها اشنا هما الالوان ديال القفطان اللي غتلبسهم لور دو لي بورتي والوقيته اللي خصها تلبسهم فيهم. لي زارومات يعني دوك البخور كيل فالي بغيولي دوك البخور اللي خاصها تشعل دون تيل او تيل سيركونستانس في هاد او لا هاد الظروف. et dans la pénombre وفي هذا الظلام هذا دو سا غروند بيس في هذا الظلام ديال ديك الضويره ديالها طوندو دو كريتون اللي مغطيه بواحد الخاميه ديال الكريتون شي توب هذا. لا شوافه جيميسي هاد الشوافه هذه تتبدا تتألم سوبليني تتشكى كونجوري تتوسل دو سيشي دون دو نياج وتتبدا تجفف او لا تتنشف في هذاك لي نياج في هذوك الضبابات دون سونس ديال هذاك ديال هذوك البخور ولا ديال هذوك العطور اي دو بون جوان ديال هذاك التباخيره وهذاك الجاوي اللي تدير. جافي بوتيتر 6 ans عندي تقريبا 6 سنين. ما ميموار ايتي اون سير فريش الذاكره ديالي كانت واحد الشمعة رطبة بحال واحد الشمعة رطبة إلي موندغ ايفينمون واقل احداث سي غرافي تتغرافا ليا في راسي يعني تتطبع ليا اون ايماج انيفاسابل تتغرافا ليا على شكل صور اللي ما تيتمحاوش. il me reste cet album pour égayer ma solitude. هذا الالبوم هذا تيبقى ليا في راسي il me reste تيبقى ليا في راسي باش نتخلص من هذيك لا سوليتيد من ما سوليتيد من الوحده ديالي. pour me prouver à moi-même باش يبين ليا مو بروفي يعني يبرهن ليا à moi-même ليا que je ne suis pas encore mort
بأنني مازال ما متش. Je ne suis pas encore mort. À 6 ans في 6 سنين j'étais seul. كنت وحيد. Peut-être malheureux. وقيل حزين. Mais je n'avais aucun point de repère qui me permit ولكن ما عندي حتى شي معيار qui me permit اللي كيبين ليا d'appeler mon existence. ولكن ما كاينش شي معيار اللي تيبين ليا انني موجود. solitude ou malheur يعني وحيد او لا حزين. الوحده او الحزن حتى واحد من هادو ما تيبين ليا انني موجود. À 6 ans j'étais seul. Je n'étais ni heureux ni malheureux. J'étais un enfant seul. ما كنت لا فرحان لا حزين. J'étais un enfant seul. كنت واحد الطفل اللي بوحدو. Cela je le savais. هادشي كنعرفو. Point farouche de nature. هذه هي القسوة ديال الطبيعة. J'ai bouché de timide amitié. يعني كندير دي تيميد اميتي يعني صداقات حشوميه افيك لي بومبان مع الزملاء دو ليكول كورانيك اللي كاينين في ديك دار القران او لا في ديك المدرسه القرانيه. مي لور دوري في بريف يعني ولكن الدوري يعني المده ديال هاد الصداقه هذه في هنايا لو فيرب اتر في الباسي سامبل. durée في brève يعني تتكون brève قصيرة. Nous habitions des univers différents. حنايا كنسكنوا nous habitions des univers في عالمات مختلفين différents يعني هو وهذوك الأصدقاء اللي تيقراو معاه كل واحد عايش في عالم ديالو. J'avais un penchant pour le rêve. عندي واحد البونشون بور لو ريف. عندي واحد القرب او لا عندي واحد مهم كنبغي لو ريف كنبغي الاحلام. لو موند مو باريسي ان دومين. لو موند يعني العالم تيبان ليا مو باريسي ان دومين تيبان ليا واحد المجال فابيلو اللي خارج على العاده او لا ما زوينش. اون فيري غرانديوز بحال واحد المجال ديال الجنون او لي سورسيير اللي فيه سحرة اونتروتوني ان كوميرس تتبادلوا واحد التجاره فاميليه عائليه افيك دي بويسونس مع واحد القدرات انفيزيبل يعني مع واحد القوات اللي غير مرئيه. جو ديزيري كو لانفيزيبل مادمي. بغيت ما كرهتش كو لانفيزيبل ان داك العالم الغير المرئي مادمي يعني قبلني ابارتيسيبي باش نشارك اسي ميستير في دوك الالغاز ديالو يعني داكشي اللي ما تنعرفوش حنا على العالم الاخر. ما كرهتش تكون نتشاركوا انا مع العالم الاخر باش نفهم يعني العالم الغير مرئي هو باغي هو هذاك اللي بغى يكتشف. هو العالم ديالنا ما عنده ما يدير به هو بغى يكتشف شي حاجه اللي ماشي مرئيه. وهذا من التاثير باين ديال هذيك السحاره او ديال هذيك الشوافه اللي ساكنه معاهم يعني بكثرة ما هو عايش وسط الضغوطات ديال دوك الجنون وديال ديك البخور هو ولا باغي يعيش غير في الحاجه الغير المرئيه ويكتشف داك العالم الاخر. مي بوتي كاماراد دوك الزملاء ديالي الصغار دو ليكول كورانيك دو ليكول ديال هذيك المدرسه سو كونتونتي دو فيزيبل فرحانين بهادشي المرئي ما عندهم غرض داكشي اللي ما تيشوفوش ما باغيين يشوفوا غير العالم اللي عايشين فيه. سيرتو كون سو فيزيبل خاصه ملي هاد الفيزيبل ملي هاد العالم هذا المرئي ولا هادشي فاش يعيشوا سو كونكريزي se concrétiser on sucrerait d'un bleu خاصة فاش هذا سميتو هذا العالم هذا تعطيهم الحلويات دان بلو سيليست. تعطيهم الحلويات اللي بالزرق ديال السماء او لا ودان غوز دو سولاي او الكوشون او لا باللون ديال داك الغوز ديال الشمس ملي تتبغي تغرب كوشون يعني تتبغي تغيب. إلي مي غرينوتي تيبغيو يغزو سوسي يمصو موردغ ابلان دون يعضوا ابلان دون بحال قلتي يعمروا العضه ديالهم تنقولوا عض بملء فمه هنايا ابلان دون يعني بملء اسنانه تقريبا. المهم عزيز عليهم عضوا بفمهم مزيان. إلي مي اوسي جوي تيبغيو ايضا يلعبوا على
à la bataille يلعبوا دوك الكومبات زعما يدحسوا se prendre à la gorge ياخدوا من القرجوطة لا gorge هي القرجوطة avec des airs d'assassins بيديهم d'assassins crier pour imiter la voix de leur père crier تيغوتو pour أو تصرخوا pour imiter la voix de leur père باش imiter pour imiter يعني يقلدوا la voix الصوت ديال الآباء ديالهم s'insulter pour تيهينوا بعضياتهم pour imiter les voisins باش يديروا باش يقلدوا الجيران commander تيطلبوا pour imiter le maître d'école تيبداو ماشي تيطلبوا تيامروا باش يقلدوا le maître d'école يعني داك الاستاذ ديال ليكول ديالهم. moi je ne voulais rien imiter je voulais connaître انا ما كنبغيش نقلد حتى شي حاجه je voulais connaître بغيت نعرف. عبد الله ليبيسيي مو راكونتا لي زيكسبلوا عبد الله ليبيسيي يعني عبد الله مول الحانوت مو راكونتا لي زيكسبلوا دان غوا مانيفيك تيعاود ليا الاعمال ديال واحد الغوا واحد الملك مانيفيك يعني رائع كي فيفي دون ان بي دو لوميير اللي عايش في بلد اضواء اللي هو باريس دو فلور اي دو بارفان هنايا دو فلور يعني ديال الورد اي دو بارفان